اقسم بالله العظيم، والله بالله تالله، شاب يمشي بهذا الشارع، بنات جميلات جنبه وعطور ما ادري شلون كذا، ومشاهد ومقاطع تجي وهو ما يفتحها، يحاول ان يغادر هيك مواقع، يحاول ان يحذف هالشكل صفحات، يحاول ان يغادر هالشكل شوارع، يحاول ان يغادر هيك اصدقاء، يحاول ان يقاطع هالشكل علاقات. والله بالله تالله هو اعظم عند الله من جهاد اصحاب رسول الله في بدر وحنين واحد. والله. ليش؟ سيدنا شنو تتحيز للشباب؟ نعم، لأن شباب هذا الزمان يعيش من تحديات كبيرة جدا لم يعشها أي صحابي من الصحابة. ايش عاشوا؟ عاشوا الفضائيات اللي أمامنا، عاشوا الموديلات المختلفة، عاشوا ما أدري إيش الموجود، ما أريد أجيب أسماء. ايش عاشوا؟ اكو اغراءات عاشوها اللي شبابنا لا نعيشوها. الله يساعد شبابنا، والله الله يساعد شبابنا. كم هم متحملون، كم هم مجاهدون، كم هم صابرون. جزاكم الله خير. فأجركم عند الحسين كأجر المقاتل في سبيل الله، بشرطه على أن أبقى لا أزل، وبين قوسين إذا زليت أرجع. إذا شنو؟ إذا زليت أرجع، وإذا غلبك الشيطان تب إلى الله، لا تتمادى ولا تروح، كن من أهل الله، كن من هذا الفريق.